علمت قناة ساحل من مصادر خاصة أن الجلسة الافتتاحية للحوار السياسي ستعقد الخميس المقبل في قصر المؤتمرات في نواكشوط. وأضافت المصادر أن رئيس الجمهورية محمد بن عبد العزيز سيفتتح الجلسة المذكورة، ويناقش الحوار المنتظر مواضيع من بينها تعديلات دستورية وتشارك فيه الأغلبية وبعض أحزاب المعارضة، إضافة إلى شخصية مستقلة ومنظمات من المجتمع المدني وممثلين عن الموريتانيين في الخارج، في حين يقاطعه المنتدى الوطني للديمقراطية والوحدة وحزب التكتل المعارضين. تقرير في الموضوع. أخيرا ستنعقد الجلسة التمهيدية للحوار السياسي في قصر المؤتمرات الخميس بحضور رئيس الجمهورية والأطراف المشاركة من الأغلبية والمعارضة. انطلاق الحوار بمن حضر ينقل الصراع بين السلطة من جهة والمنتدى والتكتل من جهة أخرى إلى مرحلة جديدة، حيث سيخرج الحوار الذي تشارك فيه بعض أطراف المعارضة بتعديلات دستورية، من أهمها إلغاء غرفة مجلس الشيوخ وإلغاء سقف السن الأعلى للترشح لرئاسة الجمهورية، وهي رسالة طمأنة للمعارضة أكثر منها للأغلبية، نظرا إلى أن اثنين على الأقل من زعمائها لا يمكنهم الترشح في انتخابات 2019 الرئاسية بفعل عامل السن، هما رئيس حزب تكتل القوى الديمقراطية أحمد الداداه ورئيس حزب التحالف الشعبي التقدمي مسعود بالخير. كما سيتمخض حسب المتابعين عن انتخابات تشريعية وبلدية سابقة لأوانها، وإعادة تشكيلة اللجنة الوطنية المستقلة للانتخابات، وإعادة النظر في بعض المجالس، وإنشاء مجالس جهوية، إضافة إلى قضايا أخرى تساعد في ترسيخ الممارسة الديمقراطية حسب المتحاورين. مخرجات الحوار يرى المراقبون أنها ستراعي الكثير من المطالب التي يطرحها المنتدى والتكتل في خطوة تسعى السلطة من خلالها إلى تفادي مقاطعتهما للانتخابات التي ستنجم عن الحوار. خطوة إن تمت ستضع المنتدى وحزب التكتل في موقف صعب، فهما أمام خياران أحلاهما مر: إما المحافظة على الكيان من خلال المشاركة في الانتخابات واستغلال المتاح من المنابر والدخول في إطار الشرعية السياسية، وإما الاستمرار في موقف المقاطعة وهو باهظ الثمن، بل سيؤدي في النهاية حسب المتابعين إلى تفكك ومغادرة أغلب المؤيدين إلى أحزاب وتيارات أخرى مشاركة. الأكيد أنه بعد سنوات على محاولات متكررة لحوار شامل تشارك فيه المعارضة الموصوفة بالراديكالية، وصل الطرفان إلى قناعة باستحالة الأمر، وبالتالي قرر كل منهما الذهاب بأجندته الخاصة وفرض الأمر الواقع على الآخر في استمرار للعبة كسر العظم بينهما. فهل ينجح الحوار الجديد في تغيير قواعد اللعبة وخلط الأوراق وتغيير التحالفات، وبالتالي الخروج من أزمة الثقة عبر نقل الصراع إلى نقطة جديدة يتغير معها اللاعبون؟